انا دايرين كاميرا. Bon، لهنا يا جماعة راكم مع مش عارف لا عرفتو ولا ما عرفتوش، normalement نخليها لكم surprise، d'accord؟ وان شاء الله في الشوط الثاني تقدروا تعرفوا لنا شكون معنا الاخ. ان شاء الله يا فاهم؟ معنا مخلوفي توفيق هنا في ميغا كارت، donc voilà، نرحبوا به، شرف عظيم لينا والميغا كارت يعني بحضورك لهنايا. ان شاء الله بس لو كان وتوفيق مخلوفي جاب لنا تانيك معاه des champions d'Afrique، ماذا بينا تانيك نصوروا معاهم ونحطوهم في le site تاعنا ان شاء الله، donc voilà.